الحال عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كما déjà كنت قلت لكم، هذا يوم الثاني ديالي في ال colloque. En fait هو ال colloque فيه 3 jours، ولكن ما حضرتش النهار الاول حيتاش comité d'organisation اختارت غير 5 personnes اللي يمشيو معاها النهار الاول. احسن حاجة دارت، حيتاش اصلا ما كانش شي حاجة intéressante. المهم نهضر باش نشوف حياتي فين غادا. انا عندي داك الشوف الناقص، ما كيبانش بزاف، ما كنشوفش البعد من غير القرب. القرب خصو يكون قريب بزاف بحال هكا. دابا كنحاول نت renseigner اكثر على le programme. البارح كنت طلعت عليه غير طريره، ولكن كان خصني نعرف اكثر les thèmes اللي غادي يت présenter او باش نختار le thème اللي نحضر فيه. شوفوا دابا programme ديال اليوم. بيات نهار غيكون طويل، ما حتى 6، ما يسالي حتى 6. بالنسبة les thèmes اللي غيت présenter او اليوم كان issue of logistics and supply chain management, human resources management in purchasing and supply chain, integrating circular economy strategies to promote sustainability and resilience in supply chain. صراحة كلهم مزيانين. بعض المرات كيكون un sujet très intéressant، ما كتلقاش présenter انه يسهل يوصل عليك المعلومه. هنا فين كيكون المشكل. ملي جيتي تشوفي كاع les sujets، ما كاينش شي sujet اللي ماشي intéressant، donc كلشي كيكون intéressant، غير هو المشكل كيكون في présentation. ماشي بالضرورة يكونوا انجليزيين ولا امريكانيين. كيما قلت لكم، ديك Iranian girl اللي تعرفت عليها شحال فينا، she's so friendly and warm hearted. يكونوا من جنسيات اخرين ولكن كي simplifiو l'information. انا غادي نقلب شوية على هاد les sujets، نشوف راسي تكون عندي ضروري شي فكرة مسبقة على هادشي، نقدر نتبع ال rythme شوية وصافي. So كيف ما قلت لكم، المكياج اللي غادي نديرو اليوم مكياج خفيف، ما فيه والو، فيه غير cils، كرا حمراء وصافي. اكسسوارز غندير شوية ال highlighter نيفي وصافي. هكا le rouge كتخليتو من Shein. وهادي غير cils كانت عندي شحال هادي ديال Yves Rocher، palette ديالي المتواضعه، داك ال highlighter نيفي. donc نبدا ب les cils. اولا نسيت واحد الحاجه، نبدا بعدا بحجباني ن fixer هم شويه. كنت خديت هذا من Flormar كي fixer. انا حتى هذا اول واحد ناخذ، يعني ما عمرني جربت شي جيل قبل باش نقدر نقارن، ولكن المهم ça va، ماشي داك ال fixage اللي بغيت، اللي كنت متوقع، يعني ماشي داك ال fixage اللي كنت متوقع انه surtout انا كي fixer، ولكن ما كيرطبش الزغبه، كتبقى هي طالعه م fixée بحال هكاك طالعه بحال هنا، كتبقى شي زغبه هنا بحال هذا الشكل كتلبد، ولكن ما كتسرحش، ما كتوليش مسرحه، كتبقى م fixée ولكن هي طالعه. خصني نبقى نجبد بحال هكا باش تاخذ la forme مسرحه. نمشي هكا من حجباني. صافي، هذا هو المكياج ديال اليوم، كيكون خفيف. وهكا فاش كندير داك العكار اللي باغا ندير فوق منو les baumes، كتعطي واحد ال brillance خفيفة زوينه. For the accessories غندير هاد ال earrings تما طوال، ما كيعجبوني ال earrings طوال. عندي واحد الخاتم على شكل فراشة زوين، so cute، كنت خديتو من Shein، كي كيجي في اليد زوين. دابا هادي هي la robe اللي غادي نلبس اليوم. كيف ما قلت لكم زوينه، محلولة من هنا. وكت هي هاد خويا انا كتكرز من اللور. ال sac اللي غادي نهز معاها هذا في الغوج. عجبني style ديال هاد ال sac. خديت لبس هادي حيتاش جاني البرد في الاخر، درت هادي احسن، plus simple وزوينه، وهادشي مع الاحمر اكثر، حيت داك اللون ما جانيش بزاف مع الاحمر. المهم في اخر لحظة خديت هاد اللبسه في كسوه كحلة، حيتاش انا شخص كي كرتاح في الكحل اكثر من اي لون، هكا احسن. Experience. It was so nice. At least عمرت كرشي. Table about the new normal in project management and few words to introduce the topic that you know. All these challenges call for المهم انا كنت لبست كسوه كحلة حيت ديك اللي لبستها خفيفة ومحلوله من الفوق بزاف، كيبان la gaine، حيتاش فاش كتكون ديك الكسوة محلولة كتبقى تبان la gaine من تحت، كتعطي شي منظر زوين. ثاني pause déjeuner باش ناكل مزيان في الغدا. بسطيلة الحوت، سيكار ما عرفت شنو معمر، شاورما، salade César، عاوتاني ما عرفت شنو خديت تاني هنايا، petit tacos، quiche، skewers، kitchen skewer، وكاين حتى ديال الكفتة و jus d'orange. كاين اختي نقصيو. So it seems you like tea so much, right? واخيرا بنات رجعت، اخيرا هذا هو اخر نهار في ال coloc، ودرت contact جديد اليوم، واحد الباكستانيه فنه حلوه. ما عرفتش كيجوني ظريفين دوك جهة ايران، باكستان، الهند، ظريفين و trop simples وكيعرفوا يتواصلوا. ما علينا، دوزت نهار زوين الحمد لله. ترى طلعت sachet فيها agenda و stylo، normalement كيجي حتى بروشور ولكن ساده. So بنات، هاني جيت للدار اخيرا الحمد لله. واخا تمنيت هاد الايام ما تساليش، حتى نقدر نقول احسن حاجة دوزتها في هاد الماستر هو هاد ال coloc، وبصح خرجت بواحد ال valeur ajoutée زوينه. تفكرش لا في عقلي، خرجت بواحد جوج المعارف، يعني جوج العلاقات اللي تعرفت بهم، ديك الايرانية والباكستانيه. عجبني حتى ال projet de recherche ديالو، question de recherche اللي خدامين عليها. En fait نهضر على الباكستانيه حتى كتهضر على sustainability and circular economy practices in citrus industry involved with supply chain. Of course، يعني حتى supply chain هي the core of all researches. Colloque غير على ال management تاعنا، logistics and project management. Donc هادو اللي جاوني زوينين. كيف ما قلت لكم البارح كان كثر على الموضوع، كثر على digitalisation، les projets de transformation digitale، digital twins، blockchain، IA، يعني ال AI، IA كدير français IA، AI، it's much better to pronounce it this way، AI. وشنو تاني؟ صافي هادشي كاين. وبالنسبة اليوم كنركزوا أكتر على the sustainability practices، تاني في supply chain اللي فيها water and waste management. شنو تاني؟ عاوتاني كانت واحد petite discussion على research gap، يعني practice research gap، حيت بعض المرات la théorie كتبقى غير la théorie، irréaliste. حيت شنو الفرق ما بين ال problème و problématique؟ Problème عندو solution، غادي تلقى solution، سواء جاوب اه سواء جاوب لا، كاين واحد solution éventuelle، alors que la problématique فيها بزاف les questions فروع، يعني question وكل question داك ال solution ديالها كاينه ولا ما كايناش، يعني كيبقى على حسب le contexte، les variables، علاش خدام، كلشي، يعني بزاف د الحوايج، يعني les variables، يعني ما كايناش شي solution وحيده اللي غتحل داك le problème. كيكون en fonction de contexte، variable explicative، variable expliquée، le terrain de recherche، يعني شحال وشحال، وهادشي هو اللي كيخلق une discussion. داكشي علاش كيبقى هذا يقول وهذا يقول وهذا كيقول، ودائما كتكون واحد ال référence اللور، هما دوك les théories اللي كانوا قبل، غير باش encadrer ديك la discussion، حيتاش شحال قدك داكشي راه بحر، وكل حاجه كتديك حاجه اخرى، les perspectives، les limites، les défis، هاد circularité تديك عاوتاني. So to implement circularity economy practices، of course it's gonna involve cost increasing، وهادشي غيوز مشكل في la profitabilité ديال l'entreprise، وشحال وشحال وشحال. Donc كيبقاو يقارنوا les approches وكذا وكذا. المهم الحمد لله داكشي الحمد لله داز مزيان. وانا كيف ما قلت لكم ونعاود نقول، احسن حاجه ان كانوا les présentations ب l'anglais وكانوا ناس اخرين وانا في البوفيه، يعني ناس زوينين، les Français اللي ما كيبغيوش يتصرطوا ليا، ما كيبغيوش يتصرطوا ليا دوك الفرنساويين. في بيفي عادي انا كنهز جوج جوج من الحاجه وكنهزهم. اختي كتقول لي جيبي الباروك ضروري، surtout هي البارح اللي كانت دارت لي الايلاينر، ضروري خصنا ندور معاها، وهاد الكسوه ديالها عاوتاني، donc ضروري من تدويره. شي شوفات كيديروا زعما كيقولوا خيتي تاكل هادشي كامل. حتى ال communication معاهم ما كدوش، le flux de communication ما كيدوز معاهم، داك ال message اللي غيوصل باش تيتفهمي، لا في présentation ديالهم لا في من غير شي مغاربه اللي عندهم des études في des universités françaises كيقدر ي simplifier l'information durant sa présentation، حتى هذا اصلا هو l'objectif principal هاد الحيحه كامله وداك colloque وعرض على هذا وجي هذا وخلاص، غير باش يكون واحد ال flux d'information دايز بيناتنا. هذيك هي la valeur ajoutée، باش نعرفو تكون عندنا واحد ال visibilité على اشنو هما les questions de recherche اللي كيتريتاو في ال logistique، واش كاين شي nouveauté، because it says the new normal and donc هادشي اللي كاين. وكيف قلت لكم، ال thème اللي ركزنا عليه اليوم هو sustainability، ويعجبني ال thème ديال ديك الباكستانيه حيت هضرت على citrus industry، داكشي ديال الليمون والحمضيات والعواصر، surtout في in food industry فيها leftovers بزاف، وهاد leftovers could be really exploited، and sustainability with circular economy practices of course involves cost. The impact of the characteristic of purchasing function on product development. Yes، هادي زوينة هاد la thèse، حيت اصلا حنا عندنا واحد المقولة كتقول الرباح كيبدا من الشراء. صافي هادشي كاين، ونتمنى ان شاء الله نمشي شي colloque اخر يكون فيه ماكله ونكون عندي في ديك الوقيته شي كسوه جديده. ما اصلا علاش بدلت رايي في اخر لحظه؟ كنت لابسه ديك الكسوه وقلت صافي غنبدلها نحيدها، حيت اصلا شتا محلوله بزاف، وكما قلت لك كان محلوله بزاف كتبان la gaine. داكشي علاش قلت انا ما نلبس شي كسوه اخرى. بانت لي عاوتاني هادي في الكحل، هذيك كانت الاخرى لاصقه، كانت لاصقه كتبين، كانت لاصقه زوينه style، ما عرفتش كيقولوا الكساوي اللاصقين وهي تنسى عليا. وهذه كانت عريضه شويه، هذه شويه، ولكن بان لي بحال نفس الكسوه معايا ولا غير هذيك لاصقه هذيك، يعني ما تبدلش، يعني ما كاينش شي حاجه spéciale من غير داك الجيلي ديال ال jean. It's fine، it's fine. ما جبتش معايا كساوي من على اساس عندك كساوي سكتي، ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل. وتمنيت تاني كو هضرت كثر معاكم في la vidéo فاش كنت في ال colloque. ياك اختي؟ غير لا، انا اصلا باقي ما كنعرفش نهضر مزيان في الكاميرا اختي، باقي يلا سير كنحاول. و شنو تاني يا اختي؟ يا اختي، وكنحشم عاوتاني نهز كاميرا ونهضر بوحدي بحال شي حمقى، وكنخاف تاني يشد بنادم معايا في الكاميرا وما يبغيش يبان في الكاميرا شحال من حاجه. هادشي اللي كاين. في الغدا اليوم ما داروش ليا داكشي زعما ديال الطواجن وطنجيه كما داروا البارح، ولكن داروا plus moderne، داروا غير بريوات معمرين، بسطيلة معمره، les quiches، salade، كيما شفتو قبيله، سيكار. صافي، يا ربي يكون شي colloque اخر يكون فيه ال buffet plus infini. دقيق المزدوج، دقيق المزدوجة، شحال ديال الدقوق المزدوجة كانت تماك. هو دق مزدوج وكيخنزر فيك حتى شي هزة الطبسيل. كاين هذا يكون هذا الريجيم وتفقص حيت ما قادش ياكل. الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، يتشفى يتبلع، الله يحسن العوان. So girlies، هو كنحيد الميك اب ديالي وزيليها ب lingette ونبدل ونصلي صلاتي اللي باقي خصني نصليها. وشنو تاني؟ صافي، ماشي اللي لقى شي حاجه، شي اللي طلع شي حاجه. بغيت الناس، عييت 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 عييت. So غادي نوريكم شنو عطاني في هاد bag، هاد التسويق، اجندا بحال carnet. وشنو ثاني؟ هذا ال badge ديالي هذا. صافي، المهم مسح لي نضاضري، عندي واحد في ال gris وواحد في ال rouge و stylo. المهم باروك، ضروري ضروري من الباروك شي باش autant que souvenir، autant que souvenir، souvenir. So girls، هذا نهاري اللي في ال coloc، شاركت معكم بالاحرى يومين، وان شاء الله نتمنى نشارك معكم بزاف الحوايج اللي زوينين وفي نفس الوقت مفيدين. وصافي، شكرا بزاف، شكرا بزاف حتى بقيتو معايا في الفيديو. وما تنساوش ديروا like و subscribe. See you in the next video.